ماشي اخوتي وخواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم كلها مزيانه يا ربي. خواتاتي اليوم صراحه انا هذه مده شي سيمانه الا كنقول لهم ديروا لي الركبه ديروا لي الركبه ديروا لي الركبه، حيت كيف ما كتعرفوا مول الدار الاصل ديالو صحراوي ومن زاكوره، والصراحه عندهم واحد الفرقه ديال الركبه قدروا يعرفوها ناس ديال الصحراوي، وحتى اللي من غير الصحراوي راه عرفوا هاد الفرقه. صراحه زوينه بزاف وانا كتعجبني كتحمقني. تعجبني هذاك الجو ديالهم الصراحه زوين، وشحال وانا كنقولها ليهم. واليوم الصراحه باقي با الحسن ما جاش، ولكن غير جا واحد الضيف عندنا وجالسين مجمعين كنشربوا كويس ديال اتاي ولد خالهم. قلت لهم علاش ما نديروش اليوم نديروا شويه ديال الركبه بالصعوبه باش بغاو بالصعوبه. والمهم هما بغاو دابا غادي يديروا لكم واحد الطريقه غير خفيف ظريف، وها نتوما معايا خواتاتي. هانتوما يا خواتي. الله الاخوان باليو نديروا شويه الركبه شويه الرجل شويه الودن. بالي قبل ما يسالي الله بالي خذها سخينات نديروا تبريدات. كوبليكات فين ما كان ماشي مشكل. قبل نص كاس صافي حباس هادي اتاي راه سير خويا عبد الهادي بنينا ياك نديروا نرجعوا شويه. يلا يا ناس اخوانا حنا ما عارفينش بزاف، حنا غادي حفاطي نغمقوا على راسنا وصافي. نديروا خاطر الباروك الباروك. وخواتاتي هادشي كيعجبني انا وبغيت نشاركو معاكم صراحه، نتوما غادي يعجبكم. والا بغيتو تولي تسمعوا بزاف دخلوا ديروا سميت الفرقه الركبه زاكوره ديال الركبه زاكوره وجاهدوها وتشوفوا الحماس اللي غادي تعطيك معاتي زوينه. الناس اللي كيلعبوها وهذا راه كيحسوا بهادشي. ديروا ديسلايك لايك ديسلايك. يلا سير اخويا يلا دايرين يلا سير لا سير عبد الهادي نبداو ديريكت. اشرف كذا ماشي عمل. الحمد لله الله بخير الحمد لله. الله باقي قلت لها واحد المره قالت لك راني الوالده باقي هادي الكبار تعبر بالبار بس بغينا نلعب شويه شاده لكن الله والنبي محمد عليه
والله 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 العظيم ولي زيد لنا كاع والله العظيم كنتمنى اخوتي والله تعجبكم هذه غير مقتطف صغيره ما كان شويه صافي. شويه بغينا نضحكوا وصافي وهاد الوليد ما جميع خلاش الحمد لله. صراحه خواتاتي والله حتى زوينه هذه، والله حتى واعره. غزية باهي شوف خواتاتي هنايا جبت لكم واحد الوصفه ديال الشريحه والزيت العود. صراحه وصفه زوينه اللي كتنقي الصدر من اي حاجه، من البرد. وبالنسبه للناس اللي كيكميو هذا صراحه زوينه بزاف. والناس اللي عندهم الضيقه هذه الصراحه انا خديت هذه الوصفه من عند امي وقلت ليها بغيت نشاركها مع البنات وفي نفس الوقت نديرها لمول الدار. صافي خديت من عندها الطريقه وكيفاش كدير ليها وجيت بغيت نشاركها معكم اخواتاتي، ونتمنى انكم تجربوها وها نتوما معايا. خواتاتي دابا غادي من بعد ما قشرتها وغسلتها وقاديت لها امورها، شوفوا عندي هنايا خواتاتي 2 فصوص ديال الثومه وعندي زيت العود. خواتاتي هاد الوصفه الصراحه راه زوينه بزاف بالنسبه للناس اللي كيكميو واللي كيضرهم صدرهم واللي عندهم ضيق في التنفس. صراحه هاد الوصفه عطاتها لي امي وجربتها لخويا. صراحه وصفه زوينه بزاف، جربوها وردوا عليا. المهم بعد ما صايبت خواتاتي غادي نزيد 2 فصوص ديال الثومه والزيت. غادي تبركوا عليها بحال ما هكا خواتاتي بالفورشيط صافي باش ترقد، وغادي تخلوها مده اسبوع سيمانه، وغادي ديروها في الثلاجه وما تقيسوها ما حتى حاجه وما تكلوش عليها. ملي غادي تكمل السيمانه هذيك الساعه بداو تاكلوا منها. نتوما اللي قدرتوا انت 3 الوحدات 4 الوحدات قبل الفطور، قبل ما الفطور حتى تاكلوهم وصبروا شويه عاد تفطروا. صراحه هذه الوصفه زوينه وغير جربوها وردوا عليا وما تخموش، راه صحيه زوينه بزاف. دابا خواتاتي انا دابا غادي نديرها في الثلاجه وغادي نخليها كيف ما قلت لكم سيمانه بلا طلقات، عاد غادي يولي ياكل منها زياد وياكل منها مول الدار وحتى انا ناكل منها. بالنسبه للمصران وهذا راه زوينه بزاف بلا ما تبخروها بلا حتى شي حاجه. مهماتي وخوتي وخواتاتي نتمنى انه يعجبكم هذاك الركبه. نتمنى انها تعجبكم وتعجبكم هذه الوصفه اللي عطيتكم. صراحه راها وصفه زوينه، غير جربوها. الصراحه كيف ما قلت لكم راها كديرها امي وعن تجربه. مهما درت لكم الحاجه راه تكون عن تجربه، راه ما يمكن زعما كي ندير شي حاجه اللي غادي نطيح بها القناه ولا هذا. راه كنقلب لكم على شي حاجه اللي هي عن تجربه اكيده مؤكده. المهم اخواتاتي انا شحال هادي ما بقاش جلست معكم هاد الجلسه بحال ماكا، وليت عاطيها غير شقه جري من هنا بحال الطرومبيه خدامه بحال شي طرومبيه. المهم اليوم انا بغيت نهضر معكم وبغيت نشكر البنات كاملين اللي دخلوا اشتركوا عندي. كيف ما كنقول لكم دائما سواء القدام سواء الجداد مرحبا والف مرحبا بكم، سواء داخل ولا خارج المغرب مرحبا والف مرحبا بكم. ها هو التمر وها هو الحليب وها هي الشريحه اللي ما كيبغيش التمر. المهم كلشي ليكم، هادشي اللي كاين اخواتاتي. وعاوتاني بغيت نشكر واحد البنات تا همايا. انا كل مره غادي نبدا نشكر بالوحده وغادا هكاك. اول حاجه غادي نبدا بمهماتي. بغيت نشكر ميمتي ليلى من طنطان، واختي ناديه من ناظور، واختي سعيده ايوب، وخالتي دعاء، وزينب من هولندا. تحيه لكم اخواتاتي نتوما كاملين، وتحيه لناديه واختها. تحيه لكم اخواتاتي كاملين. بالنسبه لهاد اختي ناديه مسكينه كتعيط للبنات وكتقول لهم دخلوا عند هاد السيده راه القناه ديالها زوينه. شكرا لك بزاف اختي، لا يخطيك. شكرا لك بصراحه ما عرفتش ما نقول. وصافي هادشي اللي كاين. وبغيت نجاوب اختي الهام على قالت لي اختي بشحال شريت هذاك المونطور. انا سولتك وما جاوبتينيش. لا اختي الهام رانا جاوبتك غير وقيلا ما قريتيش التعليق. انا دابا نجاوبك. هذاك المونطور اللي كنت لابسه انا خديته ب 100 درهم. خديته من الحياني. صراحه سخان وزوينين وكينفعوا الصراحه في هذا الجو هذا. المهم نتحدث معكم اخواتاتي شويه كيف ما قلت لكم.
جيت نتحتت، كيعجبني انا نتحتت مره نتحتت. بغيت نقول لكم اخواتاتي ان الهدف ديالي من هاد القناه، انا عارفه كاع البنات كيعرفوا شقاو، عارفه الناس خطيرين في كل شيء، في الشقا في الطياب كل شيء خطيرين في تبارك الله والصلاه على النبي. انا الهدف ديالي كاينين بنات بحالي، ماشي نقول بنات، عيالات زعما مجوجات وعندهم وليداتهم وبهذا بحالي. كاينين شي بنات اللي هما كيرضاو بما قسم الله ليهم وصابرين وكيف كافحوا مع الزمان ومع الوقت ومع كل شيء. وكاينين شي بنات مساكين اللي غنقول لكم تتكون محطماهم الوضعيه، ما كيكونوش راضعين بالوضعيه ديالهم. انايا بغيت نجاوب هاد البنات هادو، بغيت نقول لكم اخواتاتي انكم تعيشوا حياتكم كيف ما هي وترضاو بالحاجه كيف ما هي تلبسوا على قدكم وتعيشوا حياتكم على قدكم. ما تعلقوش فين تفلقوا ولا ديروا شي حاجه اكثر من الجهد ديالكم. راه هذاك الشيء كيف ما كنقول لكم دائما، انا هذاك الشيء راه ما خدامش وما كيسلكش. قد ما عشتي العيشه ديالك اللي انت عايشاها، قد ما كانت حياتك كتكون مرتاحه. ما نكذبش عليكم، كيطلع لكم الدم بعض المرات وبعض المرات كتكتئبوا وما كتبقاش راشقه ليكم وبزاف ديال الحوايج. ولكن ملي كتمشي لكم هذيك الحاجه اللي نتوما كنتو عايشينها مشات، ما بقاتش عندكم، كتقولي يا ويلي كنا رجعت لي غير هذيك الحاجه، كنا انا نحمد الله ونشكروا بها كون وهذيك الساعه كتبقاي غير كتكوني وصافي. لا، هما الواحد يعيش كيف ما كان الحال وما يهملش راسو ويتهلا في راسو ويدير هذاك الشيء على قدو، وان شاء الله غادي ييسر ليه الامور وكل شيء غادي يكون زوين والعيشه غادي تكون حلوه وزوينه. انا ما نقولش لكم ما كاينينش مشاكل، تيكونوا مشاكل، ولكن سواء بين المراه والراجل ماشي المشاكل انكم تفاقموها. لا، مثلا تخاصمتي شي راجلك ماشي مشكل يبقى نهار وما طال، لا، مشكل ساعه نص ساعه ما تفوتيش وخلي الامور ترجع كيف ما كانت باش تبقى العيشه غاده مزيانه، بالخصوص ملي تيكونوا الوليدات. وهذا واش فهمتوا اخواتاتي؟ هادشي اللي بغيت نقول لكم. وعلاش كنقول لكم هاد الهضره كتجي من عدم الاقتناع بالحاجه. ملي تيكون الانسان ما مقتنعش بالحاجه دائما كيوليو مشاكل وكيوليو برازيط وكيوليو بزاف ديال الحوايج خايبين، والانسان ما كيبقاش راضي بحياته. هادشي اللي بغيت نقول لكم. والصراحه كيف ما قلت لكم انايا في الاول، انا عارفه البنات قادين تبارك الله والصلاه على النبي، قادين بقدودهم الطياب برا والشقاب يا سلام. ولكن انا بغيت نقول لكم انني درت هذه القناه الصراحه، انا ما عمرني ما نويت انني نديرها ولا فكرت فيها ولا هذا. انا كنت كنقول انا ندير قناه وكاع الناس يدوا اخباري شنو كنطيب شنو كندير شنو. ما صراحه ما كنتش قابله بهذه الفكره، ولكن ملي لقيت تشجيع الناس شجعوني بزاف ديال الناس وهذا، قلت علاش نتوكل على الله ونشوف حتى انا نشوف راسي فين ما تعرف تصدق ليا ونترفح ولا ما نعرف ما نعرف اخواتاتي. كلشي قريب كيف ما كنقول لكم، كلشي قريب عند الله. انا ما نكذبش عليكم، انا راه عايشه العيشه كيف ما هي وصافي. ما كان زعما نقول انا غنهمل راسي ونتكرفس زعما حيت ما عنديش، ولا نهمل داري ونخليها مقربله حيت ما عنديش. لا، راه حوايج بساط ورخاص بزاف كاع تيكونوا اخواتاتي اللي تقدروا تنظموا بهم دار، تنظمي بها دارك. كاينين حوايج رخاص اللي تقدري تلبسيهم انيقين ويخلوك خطيره. كاينين بزاف الحوايج اللي هما ساهلين ونقدروا نسهلوا بهم الحياه ديالنا اليوميه، ولكن كان حنا كنصعبوها. ما عرفتش، حنا كنصعبوا الامور. وانا بطبع اخواتاتي ما عنديش هذيك القضيه ديال الصعب. بغيت ندير الحاجه صافي كنديرها كنسهل عليا، وما كنحملش الانسان اللي غادي يبقى يصعب عليا الحاجه. وانا غاده في يد الله، تيسهل الله ويسر لنا الله الامور يا ربي ويسهل على الجميع. وبغيت نقول لكم عاوتاني واحد الحاجه، واخا انا طولت عليكم في الهضره صراحه، شحال هادي بقينا هضرنا بحال ما ماشي مشكل. انا راه دايره واحد الماطا وجالسه مجمعه معاكم. وبغيت نقول لكم اخواتاتي واحد الحاجه بالنسبه للبنات اللي كيفقدوا الامل، مثلا اللي عندهم قنوات، مثلا اللي عندهم قنوات، بغيت نقول لكم اخواتاتي ما تفقدوش الامل. خدموا على قنواتكم ولوحوا فيديوهات،
وما تيأسوش، وان شاء الله كنقولها وكنعاودها كنقولها وكنعاودها، ان شاء الله الله غادي يجيب لكم الفرج. وما تعرفوا شي فيديو نتوما ما تكونوا حانين ما ضانين به، غادي هو اللي غادي يطلعكم. واش فهمتوا؟ غير صبروا والله غادي يجازيكم. كيف ما طرا لي انا الحمد لله، انا هاد المشاهدات حامده بهم الله وشاكره، نحمدك يا ربي. هادشي بفضل الله وبالفضل ديالكم، كنشكركم بزاف ولا لا يخطيكم عليه. وما عرفتش شنو كنت باغا نقول لكم عاوتاني، قادت لي الهضره صافي واقيلا غنحبس صافي. بارك عليكم. المهم اخواتاتي انا بغيت ونسيت الهادي فاطمه، كنوجه لك اختي التحيه، كنشكركم بزاف كاملين نعاود سمياتكم. زينب من هولندا تحيه ليك انتي واختي ناديه، والهادي فاطمه، وسعيده ايوب، وخالتي دعاء، وميمتي ليلى من طنطان، واختي ناديه من ناظور، والهام كنوجه لكم التحيه بزاف. وصراحه انا كيعجبني الحال ملي كيدخلوا عندي المهمات وكيبقاو يهضروا معايا هضره زوينه وكيخليو لي دوك التعاليق، راه كنحس براسي فرحانه وما قاداني فرحه. وملي كيدخلوا عندي البنات وخلوا لي تعاليق زوينه كنفرح وما كتقدني فرحه. الصراحه انا فرحانه بزاف فرحانه. وكنشكركم بزاف اخواتاتي. شكرا لكم وبسلام عليكم.